بنات، مو كل خياط يعرف يشتغل فصالة مضبوط، بس اليوم جبت لكم فصالات من خياط دشاديش شغله يشرح القلب. الخياطة نظيفة والتفصيل مضبوط والموديلات تليق بالبنية العراقية الأصيلة. كل دشداشة بيها لمسة فنية، سواء تطريز، تطعيم أو حتى القصات المرتبة. يشتغل للبيت، للعيد، للزيارات، تفصيل حسب الطلب وبأعلى جودة. حتى الخيط واللمسة النهائية تفرق، تحسيها ناعمة على الجلد ومريحة بالحركة. وهالموديلات معروضة لأول مرة حصريا بقناة فصالك علينا. لا تفوتين الفكرة ولا الفصال، اشتركي هسه وفعلي الجرس وخلينا نعرف رأيك. تحبين الشغل الهادي أو التفصيل الثقيل؟ لأن بالفيديو الجاي نازل تفصيل جديد يدوخ. خليكي ويانا.